ابشري قولي لابن العسكري يا كربلاء ابشري قولي لابن العسكري اني فدائك يا كربلاء لا تحزني سوف يشافي موطني من كل داء فإننا لا نهزم ماضونا يا محرم ماضونا يا محرم على الحسين نلطم بغيره لا نغرم بغيره فاطميون الهوى هنا كل طاغوت طوى هنا لا تعيش الأدعياء هنا بعد هنا اهتفي يا كربلاء هنا تعلو رايات هنا هب عطر الشهداء هنا